هاي ازيكم. كتير بتعدي علينا ايام بنقول فيها ان يومنا كان قصير قوي وما لحقناش نعمل اي حاجه من اللي احنا كنا محتاجينها، وعلى العكس احيانا تعدي علينا ايام ونقول يا كان يوم طويل وتقيل، وبرضه لما نفكر فيها نلاقي ان احنا برضه ما عملناش الحاجات اللي احنا كنا محتاجينها، او عملنا حاجات كانت اقل احتياج من الحاجه اللي انا محتاج قوي ان انا اخلصها النهارده. هنناقش مع بعض كذا طريقه ممكن تساعدنا في ده، ونختار منهم الطريقه المناسبه لينا. قبل ما نبتدي في شرح الطرق بتاعتنا، احنا محتاجين نعرف الاول يعني ايه كلمه اولويات. كلمة أولويات يعني إن أنا باشوف إيه الأهم أو الأولى بالنسبة لي إن أنا أخلّصه، وباخلّصه، بعد كده الأقل أهمية، بعد كده اللي بالنسبة لنا مش مهم خالص أو ترفيهي وينفع الاستغناء عنه أو ينفع تأجيله. ده هيساعدني إن أنا أوفّر وقت في يومي، وهيساعدني كمان إن أنا يكون عندي شعور بالارتياح، مش طول الوقت أكون متوتر وعندي إحساس إن أنا ورايا حاجة ما خلصتهاش. وتالت حاجة طبعًا هيخلّيني إن أنا أحقق الحاجة المهمة بالنسبة لي في اليوم ده. علشان أقدر أضبّط يومي وأضبّط أولوياتي خلال اليوم، أنا محتاجة أقعد مع نفسي 5 دقايق بس أحدد فيهم أنا إيه مهامي النهارده، وإيه المهم، وإيه اللي أنا ممكن أبقى باستغنى عنه، أو إيه الأقل أهمية. وبعد ما حددت مهامك خلال اليوم، من هنا هتدوّر على الطريقة المناسبة ليك اللي تخلّيك منها تبقى بتحدد أولوياتك أو بتشوف إيه الأهم فالمهم. من ضمن الطرق اللي ممكن تسهّل عليك في طريقة اسمها طريقة باريتو. باريتو ده عمل إيه؟ باريتو ده عمل قاعدة اسمها قاعدة ال20/80. بيقول في القاعدة ديّة إن 20% من المجهودات بتقدّم لك 80% من النتائج. وده أنت ممكن تطبّقه على كل حاجة، على حياتك العملية، على حياتك العائلية، على حياتك الروحية، على حياتك الشخصية. ففي 20% من الحاجات اللي أنت ممكن تقدّمها في شغلك تدّي لك 80% من النتائج. نفس الطريقة ممكن تضبّطها أو تبقى بتخلّيها بتطبّق على حياتك العائلية. إيه الحاجات اللي ممكن تعملها بمجهود بسيط بس تأثّر أوي، أوي، أوي في عيلتك؟ يعني إيه مثلًا الحاجة اللي ممكن تكون بتفرّحهم أكتر بالرغم من إن هي مجهودها بسيط، زي مثلًا إنّك ممكن تبقى قاعد بتسمعهم، إنّك ممكن تدّي وقت للعب، إنّك ممكن تدّي وقت لإنكم تاكلوا مع بعض، تشربوا مع بعض، بس في وقت لطيف يكون مش كبير، بس خلال الوقت ده يكون أنت حققت كل اللي أنت كنت محتاجه لعيلتك في اليوم ده. لو عايز فكرة أسهل من كده، ففي فكرة اسمها فكرة ال3 أهداف. فكرة ال3 أهداف ديّة بتقول إيه؟ بتقول إن أنت ممكن تحدد 3 حاجات بس مهمة أوي بالنسبة لك خلال اليوم وتخلّصهم. ال3 دول إيه اللي هيحصل فيهم؟ مثلًا هنقول إن الأولى هي عندك إيميل معيّن محتاج يتبعت، التانية عندك ولادك ممكن ييجوا من المدرسة، التالتة عندك وقت محتاجه لنفسك تفكّر في حاجة معيّنة تخصّك. ال3 حاجات دول أنت خلّصتهم أكيد مش هياخدوا منّك اليوم كلّه. ففي الحالة ديّة الحاجات التانية البسيطة اللي ممكن تكون بالنسبة لك ترفيهية ومش أساسية هتلاقيها دخلت بين ال3 حاجات. المهم إن ال3 حاجات دول اتعملوا. الفكرة التالتة والأخيرة اسمها فكرة الwheel of life أو عجلة الحياة. عجلة الحياة ديّة بتقول لك إيه؟ بتقول لك فكّر لو حياتك عبارة عن عجلة، والعجلة ديّة متقسّمة للهوايات وللعمل وللعيلة وللصحة وللروحانيات. كل حاجة من الحاجات ديّة قيّمها 1/10. ومن هنا هتبتدي إنك أنت تشوف كل جانب من الجوانب اللي موجودين في العجلة ديّة إيه اللي ناقصه، وهنا هتقدر تشوف إيه الحاجة اللي أنت محتاج تخلّيها في البداية أو محتاج تخلّيها في النهاية.